Coucou البنات، صباح النور، صباح الورد، صباح الياسمين. كي راكم؟ كي صبحتوا؟ ان شاء الله كاع تكونوا ملاح، تكون صحتكم غاية، تكونوا لاباس عليكم. كي راكم دايرين مع هذا الحمان؟ ان شاء الله كاع تكونوا غاية. اليوم ان شاء الله غادي نديكم معايا و vlog من حياتي. عندي اسبوع في مرسى بن مهيدي، غادي نروح نبحر في بورسي، غادي نديكم معايا وان شاء الله يعجبكم هذا ال vlog اللي غادي نديره لكم. وهنايا بالعباس كتلنا الحمى بزاف، اذا قررنا انا والعائلة تاعي باه نروحو نبحرو وخيرنا بورسي. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع نهار اليوم، ونقول لكم مشاهده طيبة حبوباتي.